بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا للرزق والنعم. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا في كل أمر. اللهم اجعل أيامي ومالي مباركة وممتلئة بالرزق. يا رب أنزل علي بركة ونعمة ورزقا وخيرا. اللهم اجعل قلبي وحياتي متصلين بالرزق والنعم. يا رب اجعل مالي ونصيبي مشرقين وممتلئين بالخير والرزق. اللهم ارزقني فرحا وخيرا وسرورا ورزقا دائما. يا رب اجعل أيامي ومالي مزينة وممتلئة بالرزق والنعم. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسعادة ودولة في كل أمر. اللهم اجعل مالي وقدري مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل قلبي ونصيبي متصلين برزقك وبركتك. اللهم ارزقني نورا وفرجا ورزقا وسرورا. يا رب اجعل أيامي ومالي مشرقة وممتلئة بالخير والرزق. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالنعم والرزق. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. اللهم اجعل مالي وقدري مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب اجعل أيامي ونصيبي مباركة وممتلئة بالرزق والنعم. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة. يا رب اجعل مالي وقلبي متصلين برزقك وبركتك. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالخير والرزق. يا رب ارزقني فرجا وسرورا ورزقا ونورا. اللهم اجعل أيامي ومالي مشرقة وممتلئة بالرزق والدنيا. يا رب اجعل قلبي ونصيبي متصلين ببركتك وفضلك. اللهم ارزقني نورا وفرجا وسرورا ودولة. يا رب اجعل مالي وقدري مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم اجعل أيامي ونصيبي مزينة وممتلئة بالرزق والسرور. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. اللهم اجعل مالي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة في كل أمر. يا رب اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالنعم والرزق. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا للرزق والخير والنعم. يا رب ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ودولة في كل أمر. اللهم اجعل مالي ونصيبي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب أنزل علي بركة وفرجا وسرورا وخيرا
دائما. اللهم اجعل أيامي وقلبي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب ارزقني نورا وفرجا وخيرا ودولة. اللهم اجعل مالي وقدري مباركا وممتلئا بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. يا رب اجعل أيامي ومالي مزينة وممتلئة بالرزق والدنيا. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالخير والرزق. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة. اللهم اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب اجذب لي خيرا ونعمة وفرجا وسرورا. اللهم اجعل أيامي ونصيبي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب ارزقني نورا وفرجا وخيرا ودولة دائما. اللهم اجعل مالي ونصيبي مباركا وممتلئا بالرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي ودولتي مشرقين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا. يا رب اجعل أيامي ومالي متصلين ببركتك وفضلك. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ودولة. اللهم اجعل قدري ومالي مباركا وممتلئا بالرزق والنعم. اللهم اجعل أيامي ونصيبي مزينة وممتلئة بالرزق والسرور. يا رب ارزقني نورا وخيرا وفرجا ودولة دائما. اللهم اجعل مالي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ونورا. يا رب اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا للرزق والنعم. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا في كل أمر. اللهم اجعل أيامي ومالي مباركة وممتلئة بالرزق. يا رب أنزل علي بركة ونعمة ورزقا وخيرا. اللهم اجعل قلبي وحياتي متصلين بالرزق والنعم. يا رب اجعل مالي ونصيبي مشرقين وممتلئين بالخير والرزق. اللهم ارزقني فرحا وخيرا وسرورا ورزقا دائما. يا رب اجعل أيامي ومالي مزينة وممتلئة بالرزق والنعم. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب ارزقني فرجا
وخيرا وسعادة ودولة في كل أمر. اللهم اجعل مالي وقدري مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل قلبي ونصيبي متصلين برزقك وبركتك. اللهم ارزقني نورا وفرجا ورزقا وسرورا. يا رب اجعل أيامي ومالي مشرقة وممتلئة بالخير والرزق. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالنعم والرزق. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. اللهم اجعل مالي وقدري مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب اجعل أيامي ونصيبي مباركة وممتلئة بالرزق والنعم. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة. يا رب اجعل مالي وقلبي متصلين برزقك وبركتك. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالخير والرزق. يا رب ارزقني فرجا وسرورا ورزقا ونورا. اللهم اجعل أيامي ومالي مشرقة وممتلئة بالرزق والدنيا. يا رب اجعل قلبي ونصيبي متصلين ببركتك وفضلك. اللهم ارزقني نورا وفرجا وسرورا ودولة. يا رب اجعل مالي وقدري مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم اجعل أيامي ونصيبي مزينة وممتلئة بالرزق والسرور. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. اللهم اجعل مالي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة في كل أمر. يا رب اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالنعم والرزق. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل هذه الدعاء مفتاحا للرزق والخير والنعم. يا رب ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ودولة في كل أمر. اللهم اجعل مالي ونصيبي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب أنزل علي بركة وفرجا وسرورا وخيرا دائما. اللهم اجعل أيامي وقلبي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب ارزقني نورا وفرجا وخيرا ودولة. اللهم اجعل مالي وقدري مباركا وممتلئا بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا دائما. يا رب اجعل أيامي ومالي مزينة وممتلئة بالرزق والدنيا. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالخير والرزق. يا رب ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ودولة. اللهم اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. يا رب اجلب لي خيرا ونعمة وفرجا وسرورا.
اللهم اجعل أيامي ونصيبي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب ارزقني نورا وفرجا وخيرا ودولة دائما. اللهم اجعل مالي ونصيبي مباركا وممتلئا بالرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي ودولتي مشرقين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم ارزقني فرجا وخيرا وسرورا ونورا. يا رب اجعل أيامي ومالي متصلين ببركتك وفضلك. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ودولة. اللهم اجعل قدري ومالي مباركا وممتلئا بالرزق والنعم. اللهم اجعل أيامي ونصيبي مزينة وممتلئة بالرزق والسرور. يا رب ارزقني نورا وخيرا وفرجا ودولة دائما. اللهم اجعل مالي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. يا رب اجعل نصيبي وأيامي متصلة برزقك وبركتك. اللهم ارزقني فرجا وسرورا وخيرا ونورا. يا رب اجعل قلبي ومالي مشرقين وممتلئين بالرزق والسرور. اللهم اجعل نصيبي ودولتي مباركين وممتلئين بالرزق والنعم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين.